في الأربعين يخرج مارد العراق، عراق الأئمة عليهم السلام، عراق شيعتهم، عراق المحبين والموالين لهم، عراق الدمعة والمروءة. لا يصح أن نسمي ما يحصل كرما وجودا وسخاء فحسب، بل هو كل ذلك مع المروءة التي هي الدين، وقيمة مضافة اسمها أبو السجاد. فلا يعود هناك من ألفاظ في اللغة العربية وغيرها تستطيع أن توصل لك المعنى. هنا إخوتي المشاهدين، الصورة تغدو وحيا فقط، وبعض الوحي إلهام، وبعضه صورة عن حبيب بن مظاهر، وقد انهمك على سجلاته يدون ويحصي، وربما تعجزه الأرقام حاشاه، لكن قلمه من مداد النور وسجله من أوراق اللوح المحفوظ. هنا العراق لا يبقى بلدا أو وطنا، يصبح حضارة وثقافة سماء، فيتعالى ليجعل منه أبناؤه كله جبينا على صهوة المجد. حي الله العراق، بتحية محمد وعلي وفاطمة والحسنين عليهم السلام. فمن للأربعينية غير العراق؟ وما للعراق إلا الزيارة، الثابت الوحيد على كرور الأيام وتوالي الأزمنة.